عاوتاني شاد شي ورقة السي حسن غير التحف، انت عرفتي شنو هو؟ شوف شوف هاد جوج اللويزات هادو ماشي شحال كيدير؟ 30 درهم. لا. والله 30 درهم. بيع لي السي حسن. اه 30 درهم. ولكن بيع لي 30 درهم. الناس اللي خداو بكري، ها انت شوف امتى خداو هذا، شوف شوف la date هذا، شوف. 1957. 1957 ب 30 درهم، 6000 ريال. 10 ديال اللويزات هي شحال؟ 30 درهم، 600 ريال في 1957، ودابا دايرة 6000 درهم. دابا هذه ما عرفناش السي حسن واش شكون خداتهم في الصداق ولا خداتهم في ايوا شوف ديك الساعه، شوف الناس ديال بكري الصراحة كانوا بزاف كيخدموا في اللويز. راه كيعاودوا لنا الناس، كاين اللي عندها سميتو غراف ديال اللويز. غراف، شنو غراف؟ كيكون كل مرة كتشيط لها واحد 20 درهم ولا 30 درهم، ولا غير شهر كتبقاش مع جوج اللويزات، على حسب داكشي اللي كتشيط كتديه اللويز. في الاخر كتلقى القلادات تبارك الله فوق القلادات، وحده فوق واحد. شوف هذه، شوف هذا راه عبره لكم نتوما. 1957 راه عند، شوف هذا الروسي هذا اقسم بالله بغات تخليه لينا. والله ما بغات. قالت لك غدير ليه copie وخلي عندك، ما بغاش حيت باقي عندها اللويز. قلت لها، وانا نقول لها شوف غير حيدوا لها، عثمان اللي حيدوا لها، قال نديروها غير فيديو ودي. المهم هذه كنبغيو هذا الشيء باش تبقى بعبره وتاخذوا فيها فكره. استثمروا فلوس ديال اليوم، هنا واحد 10 سنين، 10 سنين و10 ما يوليوش نفس الثمن. هذا هو العبرة في هذا الروسي هذا وفي هذا الشيء اللي كنقول. ملي مشات السيدة دابا درنا هذيك الروسي ما بغاش تخلينا ال copie ديالها، ملي حسبنا غلطنا، لقينا هي خدات 34 لويزه. ملي قسمناها هذيك الفلوس على 34 لقينا خداتو ب 8 دراهم ماشي 30 درهم. 1950.